بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدة النساء فاطمة الزهراء النور المبين. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للبركة والهداية. اللهم صل على فاطمة الزهراء الطاهرة المطهرة. اللهم ارزقنا محبتها والاقتداء بسنتها. اللهم صل على السيدة فاطمة الزهراء شفيعتنا يوم القيامة. اللهم اجعل ذكرها سببا للراحة والطمانينة. اللهم صل عليها وعلى أبيها وأهل بيتها الكرام. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للشرف والكرامة. اللهم صل على فاطمة الزهراء المثل الأعلى للنساء المؤمنات. اللهم ارزقنا حبها والاقتداء بأخلاقها الطيبة. اللهم صل على فاطمة الزهراء نور قلوب المؤمنين. اللهم اجعلنا من المتمسكين بطريقها وذكرها. اللهم صل على فاطمة الزهراء العفيفة الطاهرة البارة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنور والهداية. اللهم صل على السيدة المكرمة عند ربها. اللهم اجعل محبتها سببا لقربنا منك يا رب. اللهم صل على فاطمة الزهراء القدوة الطاهرة. اللهم ارزقنا شفاعتها يوم القيامة ورحمتها. اللهم صل على فاطمة الزهراء وذريتها المباركة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنجاة والفلاح. اللهم صل على فاطمة الزهراء الحافظة لكتاب ربها. اللهم اجعل محبتها سببا للقوة والإيمان في قلوبنا. اللهم صل على السيدة الطاهرة المثل الأعلى في الطهر. اللهم ارزقنا الاقتداء بسيرتها في حياتنا اليومية. اللهم صل على السيدة المكرمة في السماء والأرض. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للسكينة والطمانينة. اللهم صل على فاطمة الزهراء الحافظة للإيمان والطاعة. اللهم اجعل محبتها سببا للخير والبركة في حياتنا. اللهم صل على السيدة نور القلوب وراحة النفوس.
اللهم اجعل محبتها سببا لقربنا منك يا رب. اللهم صل على السيدة الحافظة للقرآن. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنجاة والفلاح. اللهم صل على فاطمة الزهراء القدوة الطاهرة للمؤمنات. اللهم اجعل محبتها سببا للخير والبركة في حياتنا. اللهم صل على فاطمة الزهراء وأهل بيتها الطاهرين. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للشرف والمكانة عندك. اللهم صل على السيدة الطاهرة البارة. اللهم اجعل محبتها سببا للثبات على طريق الحق. اللهم صل على فاطمة الزهراء السيدة الطاهرة البارة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للبركة والهداية في حياتنا. اللهم صل على السيدة القدوة للمؤمنات في الطهر والعفة. اللهم اجعل محبتها سببا للثبات على الإيمان والعمل الصالح. اللهم صل على فاطمة الزهراء نور القلوب وراحة النفوس. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنجاة والفلاح في الدنيا والآخرة. اللهم صل على السيدة وآل بيتها الطاهرين. اللهم اجعل محبتها سببا للسلام والطمانينة في قلوبنا. اللهم صل على فاطمة الزهراء الحافظة للقرآن والهدى. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للرضا والبركة في أعمالنا. اللهم صل على السيدة شفيعتنا يوم القيامة. اللهم اجعل محبتها سببا للقرب منك يا رب. اللهم صل على فاطمة الزهراء وذريتها المباركة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للطهر والبركة. اللهم صل على السيدة المثل الأعلى للمؤمنات. اللهم اجعل محبتها سببا للثبات على طريق الحق. اللهم صل على فاطمة الزهراء نور القلوب والمحبين. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للسكينة والطمانينة. اللهم صل على السيدة الطاهرة البارة. اللهم اجعل محبتها سببا للسعادة والفلاح. اللهم صل على فاطمة الزهراء وآل بيتها الطاهرين. اللهم اجعل صلواتنا عليها
سببا للخير والبركة في حياتنا. اللهم صل على سيدة النساء فاطمة الزهراء النور المبين. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للبركة والهداية. اللهم صل على فاطمة الزهراء الطاهرة المطهرة. اللهم ارزقنا محبتها والاقتداء بسنتها. اللهم صل على السيدة فاطمة الزهراء شفيعتنا يوم القيامة. اللهم اجعل ذكرها سببا للراحة والطمانينة. اللهم صل عليها وعلى أبيها وآل بيتها الكرام. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للشرف والكرامة. اللهم صل على فاطمة الزهراء المثل الأعلى للنساء المؤمنات. اللهم ارزقنا حبها والاقتداء بأخلاقها الطيبة. اللهم صل على فاطمة الزهراء نور قلوب المؤمنين. اللهم اجعلنا من المتمسكين بطريقها وذكرها. اللهم صل على فاطمة الزهراء العفيفة الطاهرة البارة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنور والهداية. اللهم صل على السيدة المكرمة عند ربها. اللهم اجعل محبتها سببا لقربنا منك يا رب. اللهم صل على فاطمة الزهراء القدوة الطاهرة. اللهم ارزقنا شفاعتها يوم القيامة ورحمتها. اللهم صل على فاطمة الزهراء وذريتها المباركة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنجاة والفلاح. اللهم صل على فاطمة الزهراء الحافظة لكتاب ربها. اللهم اجعل محبتها سببا للقوة والإيمان في قلوبنا. اللهم صل على السيدة الطاهرة المثل الأعلى في الطهر. اللهم ارزقنا الاقتداء بسيرتها في حياتنا اليومية. اللهم صل على السيدة المكرمة في السماء والأرض. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للسكينة والطمانينة. اللهم صل على فاطمة الزهراء الحافظة للإيمان والطاعة. اللهم اجعل محبتها سببا للخير والبركة في حياتنا. اللهم صل على السيدة نور القلوب وراحة النفوس.
اللهم اجعل محبتها سببا لقربنا منك يا رب. اللهم صل على السيدة الحافظة للقرآن. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنجاة والفلاح. اللهم صل على فاطمة الزهراء القدوة الطاهرة للمؤمنات. اللهم اجعل محبتها سببا للخير والبركة في حياتنا. اللهم صل على فاطمة الزهراء وأهل بيتها الطاهرين. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للشرف والمكانة عندك. اللهم صل على السيدة الطاهرة البارة. اللهم اجعل محبتها سببا للثبات على طريق الحق. اللهم صل على فاطمة الزهراء السيدة الطاهرة البارة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للبركة والهداية في حياتنا. اللهم صل على السيدة القدوة للمؤمنات في الطهر والعفة. اللهم اجعل محبتها سببا للثبات على الإيمان والعمل الصالح. اللهم صل على فاطمة الزهراء نور القلوب وراحة النفوس. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للنجاة والفلاح في الدنيا والآخرة. اللهم صل على السيدة وآل بيتها الطاهرين. اللهم اجعل محبتها سببا للسلام والطمانينة في قلوبنا. اللهم صل على فاطمة الزهراء الحافظة للقرآن والهدى. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للرضا والبركة في أعمالنا. اللهم صل على السيدة شفيعتنا يوم القيامة. اللهم اجعل محبتها سببا للقرب منك يا رب. اللهم صل على فاطمة الزهراء وذريتها المباركة. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للطهر والبركة. اللهم صل على السيدة المثل الأعلى للمؤمنات. اللهم اجعل محبتها سببا للثبات على طريق الحق. اللهم صل على فاطمة الزهراء نور القلوب والمحبين. اللهم اجعل صلواتنا عليها سببا للسكينة والطمانينة. اللهم صل على السيدة الطاهرة البارة. اللهم اجعل محبتها سببا للسعادة والفلاح. اللهم صل على فاطمة الزهراء وآل بيتها الطاهرين. اللهم اجعل صلواتنا عليها
سببا للخير والبركة في حياتنا.